اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي ندويو على المتناقضات اللي كاينين في الوجود. يعني كاينين بزاف المتناقضات ولكن الاصل ديالهم مشترك. يعني هاد جميع الظواهر اللي كنشوفو من سماء وارض وماء ونار وذكر وانثى وليل ونهار هي ظواهر يعني متزاوجة بينهم. يعني واخا كنشوفو انهم كاين اختلاف يعني في الصفات والمميزات والطبائع، ولكن في الاصل هما من نفس الشيء، يعني من اصل واحد موحد لجميع الظواهر المختلفة. يعني دابا ضروري انه يكون النهار باش يكون الليل، يعني بدون النهار ما غاديش نعرفو المعنى ديال الليل، وما غاديش نعرفو المعنى ديال الليل الا ما كانش النهار. وبهاد جوج الاشياء كيتولد لينا اليوم، يعني 24 ساعة متكونة من نهار وليل. وهذه المتناقضات يعني ضروري أنه يوجد شيء ومناقض له لكي يتحدوا وينتجوا لنا واحد الشيء، يعني واحد المعنى إضافي، يعني شيء ثالث. يعني الكون مبني على الثلاثية، يعني ضروري مثلا ذكر الإنسان مثلا يتزاوج مع أنثى الإنسان فغادي يولدوا لنا واحد الولد. يعني هاد الثلاثية هادي هي اللي كتكون الكون، يعني هي الجذور أو الأصل الذي ينتج الأشياء، ينتج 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 بدون توقف. يعني يمكن أن تلاحظ هذا الشيء هذا في الحياة اليومية تاعك، أنك تراقب هذه الأشياء المتناقضة وتلاحظ الشيء الثالث اللي كينتج منه، غادي تعرف واحد السر عظيم. يعني هذا واحد جزء من الأسرار غادي نقولو في القناة لأول مرة، وهو أن هناك علاقة بين الإله وبين الإنسان. إذا اتحدوا هاد الجوج هادو ممكن ينتجو لنا واحد المعنى ثالث وهو في هاد الحياة هذا. يعني ما غاديش نتعمقو في التفاصيل.